الاسم ديالي فوزية، عندي 43 عام، مهمة ولكن بلا ما نشكر لكم راسي، زوينة ومليحة. ما تعطيونيش 43 عام، واقيلا حيت ما تزوجتش صغيرة وصحتي ما خداوهاش هي الدراري. انا ما تزوجت حتى وصلت 43 عام براجل ميت عليه المرأة وعنده ولد عنده 20 عام، ويقول لي شوفي يا بنت الناس، انا راه عندي مشكل وما غادي نقدر ندير معاك والو، الا بغيتي تعيشي معززه مكرمة ما يخصك معايا حتى شي خير، واكله شاربه ناعسه اي حاجة بغيتيها نوفرها لك، بغيتي الدار نشريها لك، بيتي طونوبيل ندوز لك ال permis، يعني نعيشك عيش الامراء. فبقيت هكاك عايشه واكله شاربه ناعسه برا بحال البقرة. تا وليت نمشي للدار ونتلاقى مع بنات العائلة ويبداو يعاودوا ليا شنو كيديروا هما ورجالهم. ايوا انا شنو غادي نقول ليهم؟ شنو غادي نقول لهم؟ راجلي ماشي راجل، ما يمكنش، غادي يبداو يضحكوا عليا. كنت كنرجع للدار وكنبدا نبكي، كيبقيت واحد النهار بديت كنبكي وناعسه على كرشي. ايوا انا بلا ما نشكر لكم راسي عندي فورمه واعرة، وانا واعرة غير ضايعة وصافي. فكنشوف ولد راجلي قاصني لظهري، هو الولد ماشي بكسني بغا يشوفني مالي ولا ديك القسانه كاسني فيها إنا. فضرت عنده قالت لي مالك؟ قال لي مالكي كتبكي؟ ما نكذبش عليكم تفرقعت وعاودت له كلشي. كان هذا الولد عنده يعني ولد راجلي عنده 20 عام، عاودت له كلشي وقال لي انا نعوضك. فبديت كنضحك، فبدا كيضحك وبدا كيتقرب مني، وراكم عارفين انا محرومة عشت الحرمان، ما قدرتش نتملك نفسي. وقع اللي وقع بيناتنا، والصراحة واخا صغير عنده ما يقول. باش نكونوا واضحين، كنت واخده الاحتياطات ديالي باش ما نحملش، كنت واخده الاحتياطات ديالي باش ما نحملش واخا في هذاك السن ديال 43 عام، ولكن راه الا حملت راه باين ان راجلي غادي يعق بيا وغادي يعرف كاينه شي حاجة، حيت هو ما كتقربش ليا، وكيف ما قال راه عنده عجز ما يمكنش نحمل منه، يعني معنا غادي نحمل مع البرد ما يمكنش. فبقيت واخده الاحتياطات ديالي وكانوا مستمرين حتى وقع اللي وقع وحمد، وما عرفتش كيفاش بحال بغينا نتفضحوا. فانا قلتها لولدو، قال لي وشنو الميمور طيحه؟ قلت له ما يمكنش، انا الحلم ديالي انه يكون عندي شي وليد ولا بنيته يهزو الشف ديالي فاش غادي نكبر. انا عاجبني الحال ومرتاحه، والولد حتى هو عجبو الحال، مولفني ومولفاه، ولينا كنبغيو بعضياتنا كاع. حتى وقع اللي وقع. واحد النهار انا ما كنتش ظنه ان راجلي غادي يجي في الصباح، يعني يجي من السفر في هذيك الوقيته كانت تقريبا قريب الفجر. فملي جا فتح البيت ولقاني ناعسه انا وولدو، ما عنقني وما عنقه، وحنا نسمعوا الغوات.